أزول ذا الحلاون لا سلامة ونغالا أسير من تودرت أمل بالحياة سيقاونيني غلا سلامة مرحبا. إيوي ذي لاني وذي ديالني إذن غادي جديدا إثوا شلتنا ثا معزوزتي السنات هاونيني غلا سلامة نون مرحبا يسون ثانميرتي كون ثانميرتي كون مثيا. إيوا شي يد جمتو إميت صفار حمولة كيني بواون دساقي وثلا روسات ذي الخطر نون ذي الخطر يكبوني تيحملن أروز يفورن أروز الخضرة سكسوت ذا زيدا نشكي قيمتي كيدي وتروح وثالة تبحث دم مليح مليح أم كيراس نخدم. السلام عليكم حبيباتي وحبابي، نتمنى كاع راكم لاباس وراكم ملاح، ربي يحفظكم ربي يخليكم ليا. شكرا لكم نتوما اللي خليتوا لي حاجة شابه، اللي دعمتوني، اللي راكم تكومونتي واللي تبعثوا لي في الوصفات. كل واحد على باله بروحه، كل يوم يدي بدني كي سنيغ ثاني ميرتي ميكون مثيك ولا يكون مثيك يثيذي يحمل. اليوم جبت لكم واحد الوصفة تاع الروز مفور، والله العظيم نقول لكم والله بنه تاعو ما شاء الله. نقول merci bien اللي قالت لي على الوصفة، merci bien اللي قالت لي ديريها ديريها، هاوليك درتها اختي. نقول لك في خاطرك في خاطرك في خاطر كاع الناس اللي يبغوها، اللي ما يسيوهاش سيوها، اتبعوا بصح الخطوات. الحاجة الاولى انا واش درت، جبت كيله تاع الروز، sans préciser la marque تاع الروز، كل واحد يجيب واش عنده. من بعد جبت الماء، مع الاول غسلته غير الماء تاع الروبيني كما راكم تشوفوا، نقيته وغسلته بالماء تاع الروبيني. من بعد غليت الماء، الماء ما راه سخون، شفتوا راني قادرة نتوشيه، ما راه سخون ما راه بارد، tiède. وشمختو خليته هكاك قسمه، وجدت كاع الخضرة تاعي قسمه، وجدت كلش باش نبدا نطيب. de toute façon نقول لكم خرج بنه، خرج روعه والله العظيم، غير خرج ما شاء الله. درت له شوية ملح، على بالكم بلي الملح يساعد. الحاجة الاولى تخرج هذيك الماكلة بنينه، والحاجة الثانية باش يتشمخ vite fait. ها وليك واش حبيت نقول لكم هنايا، واش عندك من الخضرة جيبيها اللي عندك. انا درت طوماطيش، درت فلفله حارة، فلفله طرشي، درت شوية زروديه، بصله، ثوم، ودرت جلبانه كان عندي في ال congélateur جلبانه، ودرت شوية زيتون haché، وصدر الدجاج، وهذاك الروز اللي تشمخ لي. voilà دوك نقول لكم ربي يحفظكم ليا، ربي يخليكم ليا، كل واحد ربي يحفظ له اللي عزاز عليه. اللي تبعوني في التيك توك وهنايا نقول لكم merci bien على les commentaires اللي خليتو لي ثاني في التيك توك، ربي يحفظكم toujours. اسير متودرت املي بالحياة c'est le même، وفيسبوك نينا بحمد ايت. اللي حابة تبعث لي كاش وصفه ولا y a pas de souci، اهلا بكو كما يقولوا بكل فرح وسرور. هاوليك التوابل اللي درتهم، درت التوابل اللي عندي في الدار، نتوما ديروا التوابل اللي تبغوها. انا درت التوابل اللي نبغيها ولا اللي نحبوها في الدار، بلا ما ننسى كما راكم تشوفوا في هاد المقادير درت الحشيش ومعدنوس، هادوك درتهم فيه زوج. و les épices راني كتبت لكم les épices اللي درتهم، ولا راكم تشوفوا في les épices اللي درتهم، صافي c'est facile à faire. هنايا واش درت انا، حكمت الثوم رابيتها وزدت لها زيت زيتون. اللي ما عندوش زيت زيتون قادرة تدير زيت sans goût، d'accord. نخلطهم مليح مليح voilà. نزيد directement التوابل، زنجبيل، راس الحانوت، ودرت كركم، شوية ملح، درت الحمر هذاك اللي درتو في الدار، درت المعدنوس وكمون، خلطتهم كيف كيف. تاني درتها اللي حبات دير فلفل كحل، ديروا شفتوا les épices اللي راكم ديروهم في la sauce تاع الروز كي راكم تقلوا في الروز، ديروهم كاع هذيك. هنايا حكمت صدر الدجاج قطعته كاع صغير، ولا le blanc de poulet اذا ما عندكمش ديروا له مرق الدجاج، تقدروا. شوفوا البنه هذه surtout كي تزيدوا لها الحشيش والمعدنوس، البنه هذه بلا ما نقول لكم انايا. دوك غير بديت يعني نخلط فيهم الريحة ما شاء الله، وزيت الزيتون هذيك زدت لها واحد البنه ما شاء الله. اللي ما عندهاش زيت الزيتون دير زيت sans goût، d'accord. كل واحد يدير واش يحب ولا كاينين زمرم à la place تخدم زيت وزمور، زمرم تخدم زيت sans goût ثاني صانع زيت وزمور. ومن بعد كي ولا même خمختي شارت les épices نير كل زيت وزمور، الروز تاجي الفانت، راني غاس ال blanc de poulet ني، راني غاس المعدنوس وكذا الحشيش نشرفه، اروي خفنا وكذا دارنو les ingrédients شوية شوية تنتسخلط مليح مليح. ومن بعد اثنتار ما تسكسو تطفورون اذيغ الحال تسوجدم دامان، d'accord. ومن بعد نخلط كاع الخضرة اللي عندي. كل واحد يدير واش يحب ولا واش عنده في دارو، ماشي للشرط ندير كاع هادوما، ماشي شرط نقص، كل يوم ديال على حساب القولون. قراو نتا كوزينة نون toujours الكوزينة تاعكم ولا الطياب تاعكم، راكم فنانين، كل واحد يفنن في كوزينتو كما يحب، كما يعطيك un dessin dessiner نتيا، كل واحد واش عنده في راسو، كل واحد واش يحب يديسيني، كل ما لا هكاك. هذا اللي نقدر نقول لكم. او انتي اكني ونقرا يا لاسي كلاس، كل يوم هذا سي حارزار بي غازيز فلاس، كل يوم هذا سي فكار بي الفغي بوليس باش يسالم باش يتمني بوين العالية ذي الخطر نونا كل تيزيزو ثاقي شبح هاكي الخضرة كل وين يسعانا لا ديار تقارب بيا، اما ذا مغفونه ما ذا فوجهي لما تسجلت نكوني غادي لديار بي فلاخ بورا بغير تيسورة، كل يوم هذا سي حارزار بي ياك ذا شي عزيز فلاس، اما ذا الوالدين اما ذا الراويس وكل اغدي صفر حربي الفرح يذومنا ان شاء الله. وهذه سحلو ربي كي موضانا ديال ربي كي مغفان، هذه سحلو ربي موضانا ما يتخام ننسن اما دي سبيطارات فوالا ان شاء الله يا رب العالمين، اللهم امين. لاقيني محمن هنايا كي شفت الماء راه يغلي يعني ما شاء الله، directement درت هذيك الخضرة والروز et tout. اللي حابة طيب une grande quantité تدوبلي كاع في هذوك المقادير. شوفوا يا اخي كاس غير كاس، شفتوا درت كاس صغير تاع الروز، والله العظيم ما شاء الله. دوك تشوفوا شحال من la quantité اللي خرجت لي، كما يقولوا كليت انا وتقدروا تاكلوا وتوكلوا جيرانكم، يعني ما شاء الله. انا كليت يعني نكذب عليكم والله رطبه مسحناها، ما قعدت ما والو، contraire كنت حابة يقعد لي شوية نديه غدوه من داك كي نخرج، mais الحمد لله. ما الفرحة مقران، ما راه تصبض الحاجة غتسمش، ماشي ما راه تصبض الحاجة غتقيم. يبا لو كان هو la recette كينيا ثلها وانت تصلحها غارة، لو كان ما شفتش هاد la recette اللي vraiment ما شاء الله والله ما نوصلها لكم. كي تخسر حاجة ولا ندير حاجة ما خرجت مليح ولا نقول لكم بلي à éviter، mais تكون حاجة مليحة نقول لكم سيوها ما تخافوش، بنينه اقتصادية وتخرج يعني البنه ما شاء الله. تبزرورو عند تاع قايني، تبزرورو عند بويا راسنت jamais نتظنت، ما راه يلصق ما راه ما والو. دوك تشوفوا حبات هادوك يعني ما شاء الله تقولي راك طيبتيها في ال four ولا وبلا four، راك في الكسكاس وتفورهم. نقول لكم يعني الوصفة ما شاء الله في القمه، يرحم والديك اللي قالت لي عليها، وربي يعطيك باش تتمني. هذه اللي نقدر نقول لك. صح شفتها plusieurs fois mais عمري ولا سيتها، toute sincérité. الوصفة تاع الروز هذيك الاخرى اللي راني ندير فيها، بصح هذه عمري ولا فورت الروز. هذا الخطرة كي سيتها ما شاء الله. طبسي هذا راه معمر الله يبارك وكليناه يعني انقري غادي له حقاله سي كاع ونديني تحذرت الوالدين وانت حذرتي كازيز نفلاون كلنا دي سيف كاربي الفغي بوليس باش يسالم باش يتمنى نكيني si je mérite un j'aime نا un like abonner sur la chaîne وني مازال لي abonné نالا اوني نصل الفرح ذا مقران ثاني ميرتي كونويا. ما الا ساعة ما كان les recettes، اذا عندكم وصفات حابين نديرهم كما قلت لكم نعاود لكم، بعثوا لي على الخاص في الفيسبوك نينا بحمد ايت، ولا بعثوا لي في التيك توك اسير متوذرث املي بالحياة. جاون لهنا جاون ثلوث او نفكر بين السلام.